والجهاد الدرة المكنونة والجوهرة المشونة والكون كله يصبح ويمسي في شرور وابتهاج بقرب ذو إشراقها هذا الصراط والعيون متسوقة إلى بروزه متسوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بشر العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا تسبيحها بغلام من بركات وشعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات مضوضا بكتر الفرح بملاقة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور وتنقله في البطون والظهور وظهر الله بالوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتقديم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب الوذي هذا الحبيب علنت السماوات والأرض لمن فيهن بترحيب أمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تهتز وألسنة الملائكة بتبشير العالمين تعيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت كنا هذا المشطور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من حواشي الأمة أن يحضر غدوته أمة تعمشا لجنابها المشهود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود وأدرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومهما من الحور العين وانقسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية وأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا الموجود فانفلق شبه الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مدغنا